عندنا لي بوي تاعنا يجيونا لهنا في البلاصه هذه. منا نقدروا اسكو نبعثوا لي بوي فير لا لين دو برودكسيون لا كوليكت نجمعوهم في لي بوي لي 4 بوي او بيان شوازيو ان بوي نبعثوه يروح لنا فير سيباراتور دو تيست. من لي فاندي منا هذه هي لا لين اللي دخلنا السيباراتور دو تيست. البوي اللي نبعثوه في السيباراتور يجينا منا، هذه هي لا لين تاعو يجينا منا يدخلنا في السيباراتور. عندنا الفلويد تاعنا كي يدخلنا السيباراتور من فوق عندنا 3 فاز. عندنا سيباراسيون تاع الغاز، وعندنا تاع كوندونسا، وعندنا سيباراسيون تاع لو. الغاز لا سورتي تاعو تكون من فوق ولو يكون من تحت، والغاز تخرج لنا في النص، كوندونسا يخرج لنا في النص او ميليو دو سيباراتور. Au niveau de séparateur, on a une soupape de sécurité. خارجة منها soupape de sécurité هذيك تبعث لنا vers la torche. Ici, en cas تصرنا une augmentation de pression, soupape هذيك تكراشي تبعث لنا الغاز تاعنا vers torche. هذه هي la ligne de torche. عندنا chaque sortie، عندنا la sortie تاع الغاز، عندنا un manomètre اللي يعطينا la pression. Non, c'est non, le manomètre de l'eau. Le manomètre de l'eau. Le mano تاع l'eau. Condensat. Le condensat. Condensat راهو الفوق. عندنا لو Non, c'est le train. هذا ترانسميتر تاع بريسيون تاع الغاز، بريسيون دو سيباراسيون. عندنا منا ترانسميتر دو نيفو تاع الكوندنسا، وعندنا منا ترانسميتر دو نيفو دو لو. هذا هو منا. دونك نحكيو على الميزير دو ديبي تاع لي 3 فاز اللي عندنا هذه بور، هذه لهنا الكوليكت تاع بورت اوريفيس دانيال. عندنا منا لي دو سورتي باش نميزيريو ديبي تاع الكوندنسا. لافيشاج تاعو يكون ايسي ترانسميتر هذا، وهذه هي بور لو غاز. pour le gaz, mesure de débit de gaz, transmetteur تاعو هذا هو. وعندنا هذه pour la mesure de débit de transmetteur تاعو هذا هو. هذه هي لا بوزيسيون تاع اللسان هذا كي يعود خارج. لا بوزيسيون جوست كي نلقاو الكتيبه هذه منا يعني راهو في بوزيسيون هذه، يعني لوريفيس راهو بلاسي ريغلومونتير، يعني راهو يعطينا يكري لنا ديفيرونس هذيك باش تكري لنا دلتا بي. لو سونس ديكولمون لازم يكون هكا. سيباراتور دو تيست هذا عندنا ريغولاسيون بور بريسيون تاع الغاز، وعندنا ريغولاسيون بور بريسيون بور نيفو تاع لو، وعندنا ريغولاسيون بور نيفو تاع الكوندونسا. عندنا 3 فان. لا فان الاولى هذه فان ريغولاسيون تاع لا بريسيون تاع ريغولاسيون تاع لا بريسيون د غاز، وعندنا دوزيام فان ستين فان ريغولاسيون تاع النيفو دو كوندونسا، وعندنا تروازيام فان ريغولاسيون تاع النيفو تاع الماء، فان ريغولاسيون دو نيفو دو لو. لي فان لاليمونطاسيون تاعهم تكون الكتريك، بويسك او نيفو دو مانيفولد لهنا ما عندناش لاليمونطاسيون تاع الهواء، لاليمونطاسيون دو لير باش ناليمونتيو لي 3 فان تاعنا، لاليمونطاسيون تاعهم تكون الكتريك. دوكا راح نشرحوا برانسيب فونكسيونمون تاع لا ريغولاسيون تاعنا. نظام التعديل لا ريغولاسيون نتحكموا فيها بالريغولاتور. في لا ريغولاتور عندنا ان اونطري اي ان سورتي، وعندنا بوين دو كونسيني. كي يكون عندنا ديفيرونس في لونطري تاع ريغولاتور، différence entre l'entrée et la point de consigne de régulateur. Le régulateur تعطينا un signal l'avant pour ouvrir ou bien fermer. عندنا ترانسميتر يبث لنا سينيال للريغولاتور، والريغولاتور تبعث لنا بوين دو سينيال بوين دو كونسيني للفان دو ريغولاسيون. هذوما كامل نسميوهم بوكل دو ريغولاسيون. عندنا في لي فان هذوما اون كا يكون كاين مونك تاع لاليمونطاسيون تاعهم تريسيتي، كاين اللي تولي في بوزيسيون فيرم، وكاين اللي تكون في بوزيسيون اوفر.